الفيديو ديالنا ديال اليوم هو تتمه ديال الفيديو اللي فاتت اللي شفنا فيها كيفاش نصايبوا ياغورت منزلي. اليوم غادي نصايبوا ياغورت على غريك، يعني ياغورت على الطريقه اليونانيه بطريقه اقتصاديه صحيه وبسيطه. الا كان هذا الفيديو كيهمك يلا نصايبوه مجموعين. هذا اللي عقلتوا عليه راه صايبته معاكم. الوغ ها نتوما كما كتشوفوا، ها هو هذا طبيعي، يعني بامكانك تاخديه هكا تاكليه هكا وتزيدي عليه غير انت اللي بغيتي. انا غادي نديرو على طريقه داك دانون اللي كنشريوه مخلط بالفواكه وداكشي. اذا غادي ناخدو هذا، غادي ناخدو واحد الاناء مع الصفايه، غادي ندير واحد الزيف بحال هكا، غادي نصفي منه غير هاد شويه ديال كما كنقولوا، غير هاد شويه كما كتشوفوا هاد لو بتي لي هذا غادي نصفيه صافي. وغادي نحاول نكبو هكا. الا بغيتو ديروه بحال هكا ديروه بحال هكا البنات، ماشي مشكل. فوالا غادي نحاول نكبو كما كتشوفوا، راه ثقيل ثقيل ثقيل، يعني راه شاد فراسو بلا ما درنا ليه لا بريزور لا حتى شي حاجه. ها نتوما كما كتشوفوا، ها ومن هاد الوصفه هادي ومن هاد لاباز هادي راه غادي نقدروا نصايبوا الفرماج. لا بغيتوه قولوها ليا راه ندير لكم الوصفه. فوالا يعني غنكب هادشي كامل هنايا صافي. ها هو كما كتشوفوا، غادي نخليه، غادي نسد عليه بحال هكا، غير غنغطيه باش ما طيح فيه حتى شي حاجه، وغادي نخليه يتصفى مزيان. ومن بعد غادي نتلاقاو، نخليوها واحد 10 دقائق يتصفى وغادي نتلاقاو من بعد. الياغورت ديالنا غادي يتسقطر اولا الحليب ديالنا يتسقطر. بغيت نهضر معكم شويه على لومبالاج. اما غادي تاخذوا هذا فاش غادي ديروا الياغورت بحال كيما درت في الحلقه اللي فاتت، بحال هذا اللي كيتسدوا مزيان، كيتحلوا بحال هكا كيتسدوا صغيورين. الا ما عندكمش هادو ماشي مشكل، يعني اما تاخذوا بحال هادو اللي ملي كنشريو شي حاجه كيبقاو لينا. انا ما كرميهمش صراحه، كنحتفظ بهم، كنعقمهم كنحتفظ بهم لان كنعرف راسي كنستعملهم بحال هكا. نقدروا نديروا دانون ديالنا بحال هاد القراعي هادو. هذا ناف من جانب لومبالاج. بالنسبه لحاجه اخرى اللي غادي تخصنا، غادي خصنا الكولي ديال الفرomboise، كولي ديال الفرomboise اللي انا مصايبه في الدار، او كولي ديال الفريز او اللي عندكم. غادي خصني انا غادي نستعمل هنايا كولي ديال لابريكو او ديال المشماش، هادو مصايباهم في الدار كما كتلاحظوا. عندي لا كونفيتور ديال مصايباها حتى هي في الدار ديال لي بيش ديال الخوخ، وكونفيتور ديال الميرتي ولا الكونفيتور ديال الفريز. الا كتبغيو الكونفيتور غادي نستعملوا غير لا كونفيتور. عندكم كولي فحالي انا غادي ديروا الكولي، ما عندكم غير لي فروي، غتشدي الفاكهه او الفريز مثلا غادي تقطعيه طراف وغادي ديري معاه الدانون اللي غادي نصايبو دابا. ساشون كو هادي كتبقى باز، يعني باز اللي تقدري نتي تستعمليها كما كتبغي، وكما على عندك كاع الحبيبات ديال الشكلاط وليدات كيبغيو لك الشكلاط تقدري تستعمليها معاه، ولكن ضروري ديري لهم شويه السكر لان هذا كيبغي ناتور. هذا اللي صايبنا عادي، انا صايبته يعني بلا سكر. بالنسبه للناس اللي كتبغي بلوس دو فورس في الصباح في الفطور تقدر تستعمل هذا، دير معاه هذا لافوان، دير مع شي ديال الزبيب ولا التمر ولا هذا، راه مفيد بزاف. المهم انا صافي ها هو تسقطر مزيان كما كتلاحظوا. كيبقى هاد لو بتي لي البنات ما ترميوهش، راه صحي جدا، تقدروا تشربوه بحال هكا ولا تحتفظوا به باش تصايبوا الياغورت او دانون المره الجايه. المهم انا غادي نحيدو هادشي اللي بقى لي هنا، غادي نديروه في واحد الاناء، غادي نديروه هنايا. صافي هانتوما كما كتشوفوا كيتحيد. هاد الياغورت اللي بقى غادي غير نجي نخلطو شويه باش يعطيني ديك لا تيكستور ليس ديال الياغورت على غريك، غير شويه ماشي بزاف.
هانتوما كما كتشوفوا كيتخلط. البنات الا شفتوا راسكم خلطتو جاكم لقيتوه باقي شويه قاصح، من هاد لو بتي اللي بقى، هذاك الماء اللي بقى كنزيدو غير قطره صغيره ماشي بزاف، غير شويه، وكنبداو نخلطو بشويه بشويه حتى كنحصلوا على داك دانون اللي بغينا. على بغيتوه شاد بزاف غادي تخليوه شاد بزاف، بغيتوه شويه ليس اولا شويه زعما شويه بحال هذيك لا تيكستور ديال بحال اللي كنشريو. راه نتوما غادي تشوفوا عينكم ميزانكم كيما بغيتو غادي ديري ليه نتيا، كيما يعني بغيتي يجيك قاصح شاد في راسو بزاف، راه ما غاديش تزيدي هاد لو بتي لي او هاد الماء هذا ديالو، ما غاديش تزيديه. بغيتي شويه مرخوف او ماشي جاري مي شويه، غادي تزيدي غير شويه وتخلطي بحال هكا. ها نتوما كي كيجي بحال لا تيكستور ديال التي سويس، داك اللي كنعطيو للدراري الصغار اولا ليا اخت لا غريك اللي كلشي كيعجبهم. انا بعدا كيعجبوني بزاف، يعني سورتو كيكون فيهم ديك لي فروي. ها نتوما كيجي صافي. غادي نخليوه جانبا بما نحضروا يعني القرعات ديالنا. صافي غادي نبدا نعمر لو فون ديال القرعه ديالي بداكشي اللي بغيت. الا انتي بغيتي كتبغي الكونفيتور دابا غادي ديريه في لو فون ديال القرعه ولا ديال لو بو. انا هنايا كنستعمل كولي كما قلت ديال الفرامبواز، غادي نستعمل واحد 2 معالق صغار ولا القدر اللي بغيتي نتيا، اللي على حسب الاستطاعه ديال الانسان وعلى حسب داكشي اللي كيبغي وعلى حسب داكشي اللي موجود بطبيعه الحال في الدار، كتعمروا على حسب داكشي اللي بغيتو. صافي كنديرو في لو فون هكا، يعني كنعمر لو فون. في القرعه الاخرى غادي نجي مثلا ندير هذا ديال الخوخ. انتي كتبقاي تزوقي وكتبقاي تعيدي بهادشي كما بغيتي. سمحوا لي على الصداع. صافي هانتوما هذا انا مصايباه حتى هو ديال الخوخ، كيجي رائع في الدار، كيجي بحال انجولي. صافي كنديرو على حس تقريبا واحد 2 معالق صغار في لو فون. صافي غنستمر بحال هكا حتى غادي نستعمل داكشي كاع داكشي اللي عندي. هنايا غادي نستعمل كونفيتور ديال الميرتي. انا عندي هنايا تا مصايب في الدار كما كتلاحظوا، انا كنصايب بزاف ديال الحوايج بوحدي ملي كنقدر، ملي كيكون عندي الوقت كيعجبني يعني نصايب داكشي، كنعرف شنو ناكل. خص الانسان ما يعقلش ملي كتولفوا البنات تصايبوا شي حاجه نتوما راه كتبغيو ابخي كتبقاو تصايبوها يعني الانسان كيدي ولا كيبخون لابيتود، صافي كيبقى يصايب داكشي ديالو بوحدو. يعني من بعد ما كتبقايش تقدري تشري لان كتقولي ما عرف شنو دايرين فيه ولا هذا. فوالا انا درت كونفيتور ديال الميرتي. صافي هنا عمرت لي بو ديالي بلي كونفيتور الكولي داكشي اللي بغيت. كنخرج الفرماج ديالي اولا دانون ديالي من الثلاجه. ها نتوما كيفاش كيكون شاد في راسو. هو صراحه تاكلي غير هكاش صافي كافي، ولكن حنا كنبغيو شويه ديال لا غورمونديز يعني. ها نتوما صافي كنبدا نعمر في لو بو ديالي. فوالا كنبدا نعمر فيه بحال هكا، وغادي نعمر الاخرين حتى هما اللي بقاو ليا. وهنا معكم صافي البنات كما كتلاحظوا هنا صايبت لي ياغورت ديالي، ها هما واجدين. دابا غندخلو للثلاجه يبرد مزيان. هكا كنسدهم كتسديه. انا مبغيتش نديرو
في دوك لي بواط اللي مخصصاهم او القرعات مخصصاهم للياغورت، باش نبين لكم بان اي واحد يقدر يصايبو. يعني باش ما نقولش لا راه ما عنديش ديك القرعه ديالو ولا ديك لو بو ديالو ما نقدرش نديروها في قرعه يعني واحد لومبالاج اللي عادي تقدري تصايبي دي ياغورت في الدار ساهلين ماهلين. كيطلع لك رخيص اون بليس كو سا كتعرفي شنو كتاكلي صافي. ومن بعد كنسد عليهم وكنديرهم في الثلاجه. تقدروا بطبيعه الحال ديروا كراميل، ديروا لي فروي كوبي، ديروا لا بغيتو تخدموا على طريقه اكتيفيا البنات ديروا فيه لي برينو، ديروا فيه فلوكون دافوان حتى هو كيجي مزيان بزاف. هذه لا باز. وانت تقدري تلعبي به لي بيبيت دو شوكولا، تقدري ديري فيه هذا الياغورت هذا اللي بغيتي. المهم نتمنى ان هذا الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، والوصفه بطبيعه الحال تجربوها لانها وصفه رائعه جدا جدا. ونقول لكم بالصحه والراحه، خليتكم على خير.